طيب، أنا محتاجة أفهم حاجة دلوقتي. الشخصية دي بتحس بإيه بالظبط بعد ما بتنسحب على طول؟ يعني في الأيام الأولى، هل بيحس بذنب ولا بفراغ؟ ما هي دي المفاجأة الكبيرة. في معظم الحالات وبشكل ممكن يبان قاسي قوي للطرف التاني، إن الشعور الأساسي اللي بيسيطر عليه هو الراحة. الراحة؟ إزاي؟ بالظبط، الراحة. شعور عميق كمان بالراحة، كأن في حمل تقيل اتشال من على كتفه، وفهم معنى الراحة دي هو اللي بيفك شفرة كل حاجة. أنا بدأت أفهم دلوقتي، لكن عارف أول فكرة هتيجي في بال أي حد لو كان مع الشخصية دي؟ إن لو كان بيحبني ما كانش حس براحة لما سابني. بس بما إننا بنتكلم عن شخصية بالعمق ده، فأعتقد التفسير اللي هنوصل له مختلف شوية. ده حقيقي، مختلف وجذري كمان. الراحة دي مش دليل على انعدام المشاعر، دي دليل على حجم الإرهاق. معناها إن العلاقة في آخرها كانت بتستنزف جهازها العصبي، مش بس مشاعره. جهازه العصبي نفسه؟ بالظبط. القرب المستمر كان مشغل جرس إنذار داخلي طول الوقت، حطه في حالة تأهب. فالانسحاب كان بمثابة إنك بتطفي جهاز الإنذار ده، فجسمه بيهدى وعقله بيرجع يحس بالسيطرة. فالراحة دي في الحقيقة فسيولوجية قبل ما تكون عاطفية. العلاقة كانت مصدر توتر أكتر ما تكون ليه مصدر أمان. كل اللي بنوصفه عن الشخصية دي، الدخول في علاقة، النفور، الإحساس بالراحة بعد الانسحاب، الموضوع متكرر لدرجة إني شايفة إنه قريب من نمط معين في علم النفس. بالظبط، ده نمط معروف جدا، اللي بتوصفه نظرية التعلق باسم نمط المتجنب الرافض، أو بالإنجليزي dismissive avoidant.